السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في هذا الفيديو على فيسبوك ادز. ما فهمتش صراحه علاش انا غندير هذا الفيديو، والملايين ديال الفيديوهات كاينين في يوتيوب على كيفاش تبدا فيسبوك ادز، ولكن على الله الناس زعما يستافدوا منه ولا حيت كاينين شي ناس مشاكل معاهم، والله الا مشاكل. كيقول لك خويا عاوني كيفاش نبدا فيسبوك ادز، شرح لي كيفاش نبدا فيسبوك ادز. اشنو بغاك هاد السيد دير؟ بغاك تشد ليه يديه وتقول ليه ها فين خصك تحط لا سوري، ها فين تكليكي، وها فين دير وها فين دير. ما كنظنش واش شي واحد مثالي غيدير معاك هاد الخدمه الا ما كنتيش غديرها انت راسك نيت. بغيتي تتعلم اخويا فيسبوك ادز، راه ملايين ديال الفيديوهات كاينين في يوتيوب بالدارجه تبارك الله. كاينين دراري خدامين بلونجلي، كانت عندك مع لونجلي تفرج في فيديوهات ديال بلونجلي. دخل لجوجل كتب شنو المشكل اللي عندك وغادي يطلع لك في جوجل. ما فهمتش علاش الناس باقي واحلين خويا كيفاش نخدم فيسبوك ادز. واخا الناس دازوا من فيسبوك ادز، مشاو لتيك توك، مشاو للسناب، مشاو لجوجل، واحد باقي جالس كيتسنى هذاك اللي غادي يجي يعاونو يخدم ليه فيسبوك ادز. هذه ما فهمتهاش. الدراري اللي باغي يتعلم فيسبوك ادز راه خاصك تخسر فيه فلوس باش تتعلم. هادشي اللي كاين، تخسر فيه فلوس. بلاش ما تمشي تشري فورماسيون باش تعلم السر. هذيك الفلوس غتشدهم، غتشد الا كنتي خدام ايكوم لوكال غتشد واحد جوج برودويات، كل واحد غتشد برودوي غدير ليه $5 في النهار. غتشوف اتعلم من جوجل كيفاش تطلق البيبليسيتي ديالك، غدير لذاك البرودوي $5 في النهار وما بالش ليك تباع. اناليزي علاش ما تباعش، فين كاين المشكل، شنو المشكل. واش الناس كيمشيو للستور عندك؟ الا ما كانوش كيمشيو الناس، ما كانوش اصلا الناس كيوصلوا للستور عندك، مشكل عندك في الادز. كانوا الناس كيوصلوا للستور عندك، كانوا عندك لي في ستور، كانوا عندك لي فيزيتور، مشكل عندك في الستور ما تيكونفيرتيش. باي يعني ما تحاولش تعقد الامور، راه كتفلى على راسك اخويا وكتسين هذاك الواحد اللي غيجي يشد لك يديك. راه ما كاينش اللي غيشد لك يديك الا ما كنتيش غتخلصو. باش نجيك نيشان. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش تطلق بيبليسيتي ديالك، والله الناس يستافدوا منه. انا غنشرحها بالخشيبات والله الناس يستافدوا منه وما يبقاوش يسولوا. كاينين جوج لي بارتي ديال فيسبوك، كاين البيزنس مانجر وكاين فيسبوك العادي اللي كتدخل تكونيكطا فيه انت وكتهضر فيه مع صحابك. هذاك فيسبوك عادي ماشي هو اللي كنخدموا به. انت كتخدم بالbusiness.facebook.com. بغيتي تدخل ليه كتكتب business.facebook.com، كتكتب ما كانش عندك بزنس مانجر كدير سلاش كدير كرييت، نحل فونيتر اخرى كدير كرييت. هنا كدير كريي كونت وكتبع لي زيتاب، راه باين لي زيتاب حتى هادو ما تحتاج شي واحد يوريهم ليك، باين لي زيتاب. هنا كتحط لي زيميل، الايميل ديالك، سميتك، وهنا السميه ديال البيزنس مانجر اللي باغي دير. الوغ انا عندي ديزا بيزنس مانجر اللي هو هذا الكونت بيرسونيل ديالك. ما كنصحش الدراري يطلق الادز من الكونت بيرسونيل، ما كاينش لاش. كري بيزنس مانجر ومن تما طلق الادز. دابا كيفاش نكريي اول بيبليسيتي ديالي؟ اخوان هنا فين كيوحل كل شيء. ما عرفتش شنو المشكل والله ما عرفت. كلشي حداه كاين هنا كريي، كتورك على كريي بحال هكا. وانا باش نشرح لك مزيان هاد الاهداف اللي عاطينك على فيسبوك. هنا فيسبوك عاطينك اهداف بلاتي ويت بلاتي باش نشرح لكم الاهداف اللي كاينين هنا، اللي كيبان لك هنا سونسيبيليزاسيون، كونسيديراسيون و كونفرجن. اشنو كيعني؟ هذه فانل الدراري. هذه نشرح لكم شنو هي الفانل. بحال هكا غتكون ديجا سمعتي بها، فيها ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى هاد لابارتي اللي هنا هي هذه اللي كتبان لكم هنا، سونسيبيليزاسيون. هذه الدراري شنو كتعني؟ كتعني ان الكليان ما تحلمش يشري من عندك البرودوي ديالك، ما غاديش يشريه، والسيرفيس ديالك ما غاديش يشريهم الا سيليكسيونيتي واحد من هاد لي زوبجيكتيف. غير ما تحلمش. علاش؟ حيت هادي كتصلاح لودونس باقا ما عارفاكش انت شكون، باقا يلا خاصك دير البراند اويرنس ديالك، باقا يلا اول مره غادي يشوفوك، ما غاديش يشريو من عندك، حيت كما كنلاحظوا الفوق هاد لابارتي كامله الكليان ما كيعرفكش. هاد لابارتي اللي بالحمر الكليان ما كيعرفكش، ما يمكنش يشري من عندك، ما يمكنش، مستحيل. وقتاش خصني ندير هاد لابارتي؟ انت كانت عندك براند، كانت عندك مارك ديال ما عرفتش ديال الحوايج، مارك. الناس خاصهم يعرفوك. باش خاصهم يعرفوك خاصك تانفيستي خاصك تختار وحده من هادشي. هذه الريتش وهذه البراند اويرنس. البراند اويرنس
هذه الا بغيتي تختارها الناس كيشوفوا لا بوبليسيتي ديالك الماكسيموم. الناس كيكون الريتش فيها طالع، وهذه الريتش مثلا بغيت عندي واحد لاباج كتبيع الحوايج، بغيت نوريها مثلا الماكسيموم ديال الناس في كازا ولا في المغرب كامل، غنختار وحده من هاد الجوج، وديك الساعه انت كتشوف اين وحده اللي مناسبك. يعني الدراري كان عندك برودوي ما تختارش هاد الجوج حيت حتى شي واحد ما غيشري من عندك. كانت عندك براند وبغيتي الغرض ديالك هو مثلا ناخذ مثال مثلا ماكدونالد، الغرض ديالها هو تبين السميه ديالها بزاف، خاصها تختار هاد الجوج، وحده من هاد الجوج بيان سور. نزلوا لابارتي الوسطانيه هي الكونسيديراسيون. ها هي هاد لابارتي هادي هي الكونسيديراسيون. هنا الناس عارفين شويه على البرودوي اللي كتبيع، يقدروا يكونوا سامعين بداكشي اللي كدير. هنا ممكن محتمل ان العميل يشري من عندك، محتمل ماشي غيشري من عندك 100%، وماشي الهدف ديال هنا هو يشري من عندك، ولكن محتمل انه يشري من عندك. نشرح لكم كل وحده اش كدير. انت بغيتي الناس يدخلوا عندك للسيت وما يديروا والو، يقراو ارتيكل مثلا، عندك بلوغ وبغيتي الناس يدخلوا يقراو ارتيكل، كتختار هذه ترافيك. بغيتي الناس عندك باج بغيتي تزيد لي جيم، عندك بوست بغيتي تزيد فيه لي جيم ولا كومونتير ولا بارطاج، كتختار هذه انتراكسيون. عندك ابليكاسيون بغيتي الناس انستاليوها، كتختار هذه. عندك الفيديو بغيتي الناس يشوفوا، بغيتي داك الفيديو يتشاف بزاف، كتختار هذه فيديو. بغيتي تجيب الليدز هما العملاء المحتملين، كتختار هذه. بغيتي الناس يكونتاكتوك في ميساج في لاباج ديالك ولا في واتساب ولا هذه، كتختار ميساج. هاد لابارتي كما قلنا محتمل الناس يشريو من عندك، محتمل. هي لابارتي الوسطانيه ديال الفانل. لابارتي الاخرى اللي هي هذه، هنا الزبون غيشري من عندك. هاد اللي كيختار هاد البلاصه هو كيقول فيسبوك جيب لي الناس اللي كيشريو اونلاين، صافي. هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد البلاصه التحتانيه. هي هذه كونفرجن كتعني التحويلات. بغيتي عندك ستور، بغيتي تبيع اونلاين، بغيتي تبيع لي برودوي ديالك في ستور ديالك، كدير كونفرجن. بغيتي تجيب الليدز دو كاليتي، عندك انت بيزنس، بغيتي تجيب الكليان، كدير كونفرجن. عندك مثلا شي لاندي بيج وكتكولكتي فيها لي زانفورماسيون، كدير كونفرجن. انت عندك ستور شوبيفاي مثلا و كيخصك كاتالوج، عندك برودويات وكتبغي بحال قلتي دير ادز فيها كاتالوج ديال البرودوي ديالك، دوك لي برودوي يكونوا ديناميك، كل مره كيتبدلوا، كدير فونت كاتالوج. هذه كتصلح للناس اللي كيخدموا شوبيفاي وكيليو ستور ديالهم مع البيزنس مانجر. هنا عندك بيزنس لوكال، عندك ريستورون وبغيتي الناس يجيو عندك حتى للريستورون ديالك، كتختار هذه صافي. هذا هو فيسبوك. عندك 11 اوبجيكتيف، كتختار انت شنو على حسب الخدمه ديالك. هنا كما قلت الناس ما غاديش يشريو من عندك، هنا الناس محتمل يشريو من عندك، وهنا الناس غادي يشريو من عندك الا عرفتي كيفاش بيان سور. في كو هذا الفيديو موجه للناس اللي كيخدموا اي كوميرس، الوغ اكثر جول، اكثر زعما اوبجيكتيف كيتخدم في فيسبوك بزاف هو كونفرجن، حيت كلشي بغى الكليان، كلشي بغى يبيع. نديرو كونفرجن، نديرو كونتينيي صافي. هنا كيتحليك فين تقدر تكريي الكامبين ديالك اللي كيسولوا اول حمله اعلانيه. هنا فين كتكريها من بعد ما كريتي لوبجيكتيف، كتجي هنا كتسمي الكامبين ديالك مثلا صافي. هنا ما كتبقى دير والو مازال، كدوز هنا الكامبين مفرقه لثلاثه ديال الحوايج. كاينه الكامبين اكبر وحده، كاينه الاد سيت كتكون في وسط الكامبين، وكتكون الاد كتكون في وسط من الاد سيت، والاد سيت والاد كيكونوا في وسط من الكامبين. نجيو للاد سيت. الاد سيت شنو كيكون فيها؟ الاد سيت كيكون فيها البيدجي، التارجيتين، السيبلاج ديال الناس فين بغيتي الاد تبان، وكتختار الكونفرجن، النوع ديال الكونفرجن اللي باغي. مثلا الوغ انا غيخصني نانستالي البيكسل، ندير راسي انستاليشن دغيا. المهم هنا من بعد ما كرييت البيكسل، هنا عطاوني نكريي اش من نوع ديال الكونفرجن بغيت، اش من ايفينمون بغيت. اشا بغيت الناس يشريو، بغيت الناس ياجوتيو بانيي، بغيت الناس يعمروا يدخلوا لانفورماسيون ديال البايمون ديالهم،
المهم اغلبيه غتختار اشا، غتجي دير اشا صافي وغادي تنزل. هنا غادي دير شحال بغيتي تخسر في النهار، شحال بغيتي ديبونسي في النهار. وكان بغيت ندير 10 دولار، غنزل لتحت سوبريمي هادي. هنا غتختار المدينه، البلاد ولا المدينه. اشنو غادي دير؟ عندك هاد البلاصه هادي الناس اللي ساكنين او اللي يلا جاو هنا، زعما مثلا المغرب، الناس اللي ساكنين في المغرب ولا يلا جاو هنا. وعندك هنا هاد لو شوا الثاني الناس اللي ساكنين هنا، الناس اللي في النواحي ديال هنا ديال المغرب، زعما الناس اللي غير جايين هنا وغادي يمشيو من بعد. انت خليها ديما هادي. بغيتي تاخذ الناس ديجا اللي ساكنين في المدينه كتاخذ هادي، نختاروا هادي. هنا كتختار المدينه اولا البلاد، ونديروا مثلا كازابلانكا صافي. عندك هنا المدينه وعندك 40 كيلومتر على كازا. غنزيدو نقصوا شويه نديرو 22 كيلومتر. كما كتشوفوا هنا ما وصلش المهم شاده شويه في المحمديه بوسكوره، ما وصلش للدروه وما وصلش لحد السوالم. بغيت نوصلها لحد السوالم، غنجي هنا غندير 30 كيلومتر في النواحي ديال كازا. هاني شديت حد السوالم، شديت النواصر، المطار، الدروه، وهنا شديت حتى المحمديه صافي. انت كتبدا تختار بغيتي كازا المدينه كاع الوسط صافي. هنا كتجي بغيتي غير المدينه مثلا ديال كازا، كتجي هنا كتهز هادي اللي كتبان لك هنا وكتحطها هنا. هنا كتحيد كازا وكيعطيك غير هاد الاحداثيات. من بعد كتزيد تنقص. مثلا انا بغيت غير كيلومتر، غير هاد البلاصه هادي، غير المعارف. بغيت مثلا غير المعارف، اوكي المعارف. انت الحي الحسني ما مشدودش، انا بغيت غير المعارف. بغيت نزيد شويه على المعارف، هنا غنزيد 2 كيلومتر. ما حدايا غدا وكتوسع، ونديرو 3 كيلومتر. كما كتشوفوا هنا حتى الحي الحسني ما مشدودش، بن مسيك ما مشدودش، وروش نوار شويه شاد في روش نوار. حي المحمدي ما مشدودش. هذا هو السيبلاج، هذه هي كيفاش تسيبلي المدينه ديالك. انت ساكن في مراكش، دير مراكش، اختار مراكش. ها مراكش كامله بيان سور. انت بغيتي غير المدينه غتنقص على 40 كيلومتر، دير 17 كيلومتر. وهنا كتبان لك على حسب المدينه ديالك. بغيتي كاع تشد غير المدينه كما قلت غادي تشد هنا، حيت ما يمكنش لك تنقص على اقل من 17 كيلومتر. الو شنو غادي دير؟ غادي تشد هاد البلاصه هادي اللي هنا وغتحطها. من بعد كتحيد مراكش هنا كتزيد تنقص مازال 3 كيلومتر. نديرو مثلا هنا 16 كيلومتر، نديرو 8 صافي. هنا كتزيد تنقص مازال على حسب انت شنو باغي. المهم راه فهمتي شنو كيفاش البلان. من بعد كتنزل هذا العمر. انا عندي برودوي ديال الناس كبار بيان سور، ما عرفتش نختار من 24 الفوق. عندي برودوي كيشريوه مني غير العيالات. انا غنختار الجونغ. عندك هنا رجال عيالات، انا بغيت مثلا عيالات، نختار عيالات، غنسد هادي. وهنا السيبلاج، هنا البرودوي ديالك اش من شريحه في الناس غيشريوه باش مهتمين. اوكي مهتمين مثلا بالبلاصه، البنات اللي مهتمين بالبلاصه. هنا غنقلب على جيم وورلد جيم. اوكي ندير نشوفوا هادي، نشوفوا السيجيسيون فيتنس جيرل. اوكي دابا انا في بالي غير هاد الجوج اللي في بالي، هاد الجوج اللي ما عرفتش مازال ما نسيبلي. غنجي سوجيسيون وهنا غيبقى يعطيني شنو اللي بحال قلتي لي زانتيغي اللي غاديين مع هادو. اوكي بلانيت فيتنس مزيانه، اكزرسيس فيزيك مزيانه، مسكولاسيون مزيان. وانت غادي على حسب انت شنو باغي. عاوتاني ديك الساعه كتبدا تختار. هنا كتبان لك الاودينس بحال قلتي كتكبر. دابا عندنا هنا مسيبلين 1,200,000 مزيان. عندك هنا اش من لونغ. هاد لي لونغ كتعلق بالناس باش بفيسبوك. اش من لونغ الناس مخدمين بها فيسبوك ديالهم. فرنش اوكي نديرو فرونسي كندا.
نديرو فرونسي فرونس اونجلي ايطالي. انا ما بغيتش الناس نسيب لي الناس اللي عندهم فيسبوك بالعربيه، انا عندي بالفرنسي واونجلي. هنا كيبان لك كانت 1,200,000، هنا ولات 924,500. هنا غنزيد نقص مازال، نهبط مازال لتحت. هنا عندك لومبلاسمون فين لا بوبليسيتي ديالك بغيتي يشوفوها الناس، غدير هنا بغيتي تخليها اوتوماتيك. فيسبوك كي بلاصي الادس ديالك على حساب فين كيتبان ليه غتبيرفورمي زوين، لكن من الاحسن دير مانيوال بليسمنت. هنا واش تو لي زاباري بغيتي تسيبلي الادس ديالك يشوفوها الناس اللي خدامين بالتليفون او لا بيسي او لا بجوج. هنا كتختار، الوغ اغلبيه خدامين غير بالتليفون، الوغ غنحيد انا بيسي وغادي نختار بغيت غير فيسبوك انستغرام، غنديكوشي هادي ونختار فيسبوك لاكوي ديال فيسبوك و انستغرام ونحيد داكشي كامل. ما كاينش الدراري ما سهل من انك تطلق كومبين في فيسبوك. ما عرفتش والله، ما عرفتش علاش الدراري زعما كتبان لهم صعيبه ولا خص لي يوريهم دقه دقه. صافي هنا ساليتي من ناحيه الادسيت. كما قلنا الادسيت كدير فيها التارجيتين، كتختار فيها لوبجيكتيف اللي باغي، اللي اختارينا حنا اشا هنا، وكتختار شنو بغيتي. سيت انترنت عندك ستور كدير سيت ويب، عندك ابليكاسيون كتختار لابليكاسيون ديالك، عندك ميسنجر سيت ويب اب ابليكاسيون ديالك، عندك ميسنجر بغيتي تصيفط الناس لشي ديسكوسيون في ميسنجر، عندك واتساب بغيتي تصيفط الناس الواتساب. انت كتختار كلشي باين حداك. صافي من بعد مسالينا كدير البيدجي، حنا درنا $10. انا كتختار المدينه ولا البلاد اللي باغي تسيب لي، انا كتختار العمر، لو جونغ ولا انتريست. صافي هادشي اللي كاين. البليسمنت من بعد كدير سويفون. هنا ملي كدير سويفون كتجي لابارتي ديال الادز، هنا فين كتصاوب بالادز اللي كيشوفوها الناس. هاد الجوج ما كيشوفوهمش الناس، هادي اللي كيشوفوها الناس. هنا كتختار لاباج ديال فيسبوك. اوكي عندي هادي، انا ما عنديش كونت انستغرام، ما مخليها هكا. كي عندك كونت انستغرام سيليكسيونيه. هنا كتختار شنو باغي دير. عندك بغيتي تكري بوبليسيتي من الزيرو كدير كري اون بوبليسيتي. عندك بوبليسيتي في لاباج، شي بوست في لاباج بغيتي تبوستيه كدير utiliser une publication existante كتختار هذه. صافي كاروسيل، هاد النوع كيصلح بحال الالبوم، كتلقاه في فيسبوك وكتبقى تكحز تصويره بتصويره حدا تصويره حدا تصويره. كوليكسيون مجموعه ديال التصاور. هنا عندك ايماج وفيديو، اغلبيه كيختار هذه التصويره ولا فيديو. هنا كتاجوتي الكونتوني ديالك، عندك فيديو في البيرو كدير اجوتي، عندك ايماج كدير لها اجوتي. هنا كتكتب التكست مثلا دابا حيت انا يبقى طالع لي انستغرام نمشي نحيدو من هنا. حيدو من هنا وندير فيسبوك. صافي هنا باش تبان لي لا بوبليسيتي نديرو مثلا ايماج، ما عرفتش عندي شي تصويره مثلا بغيت نبيع انا الطحانه، نشدها نحطها في البيرو امبورتي ديسكتوب بحال هكا. هنا دخلت التصويره ديال الفيديو ديال التصويره ديال البرودوي ديالي. سويفون تيرميني. ها هي الطحانه باينه هنا. هنا كتكتب التكست كلافي عرب نافكم شريو من عندي هاد الطحانه، عافاكم شريو من عندي هاد الطحانه. صافي هنا كتكتب التكست ديالك. التكست ديالك هو اللي كيبان فوق لا بوبليسيتي ديالك بحال هكا كيبان. تيتر الهيدلاين هو اللي كيبان هنا هاد البلاصه هادي. نكتبو طحانه بدرهم. ملي كتكتبها هنا كيبان ليك هنا طحانه بدرهم.
واخا ماشي بدرهم هادي. المهم هنا كدير الطحانه بدرهم صافي. من بعد اللين ديال السيت ديالك، اللين ديال السيت انترنت، اللين ديال الستور ديالك، هنا كتحطو www.store.com. هنا كتحط اللين ديال لاباج اللي فيها البرودوي، باش اون فوا الواحد يورك على اون سافوار بلوس. لا نبدلوها، نديرو اون سافوار بلوس، نديرو اش فيني اش، نديرو كوموندي، باش الناس اللي بغى كوموندي هاد الطحانه غيورك على كوموندي وغيمشي لاباج ديال الستور ديالك اللي فيها البرودوي. صافي ما كاينش شي حاجه زعما خياليه ولا شي حاجه. صافي من بعد ملي كتسالي هادشي كامل كدير بوبليي وكتبوبليي لاباج وكتولي كتجيب السيلز. ما ميم با 5 دقائق كتكون لاباج، كيكون هادشي واجد. يعني الدراري ما تحاولوش تعقدوا الامور وراه كلشي ساهل هادشي. يعني هاد الفيديو اللي درت انا دابا غير بحال قلتي غير زايد مقارنه مع الدراري داكشي اللي حاطين وتبارك الله كاين المعلومه، غير الناس ما عرفتش ما فيهم ما يقلاب ولا كيعتمدوا على شي واحد يوريهم كما قلت دقه دقه. المهم كدير بوبليي. اشنو كدير دابا انت طلقتي لا بوبليسيتي ديالك، اوكي مزيان. كتبقى تشوف بانوا لك الكليكس بزاف، كتقول مزيان الكليك عندي مزيان، اجي نشوف شحال من واحد شاف ليا الستور. كتشوف شحال من واحد شاف لك ستور كتلقى قليله. يعني المشكل فين كاين؟ ماشي في لا بوبليسيتي، في الستور ديالك كيتحل ثقيل. داكشي علاش الناس ما كيبقاوش حتى كيتشارجا وكيخرجوا من عندك. اوكي كتقول لا بوبليسيتي مالها ما جابت لي حتى شي كليك، كتلقى مثلا 10 ديبونسات تخسرات 10 كامله والكليك عندك قلال والسي بي سي طالع، الكو على الكليك طالع. شنو كتقول لا بوبليسيتي اللي منها الغلط. علاش؟ حيت المرحله الاولى هي لا بوبليسيتي، عاد كيجي الستور. لا بوبليسيتي انا اصلا عندي ما مقاداش كيفاش الناس بغيت يمشيو عندي الستور. يعني المشكل كاين في لا بوبليسيتي. اش من مشكل فيها؟ ليماج ما كتجيب لي الكليك طالع، اجي نبدل ليماج. السي بي ام عندي طالع وقيلا التارجيتين عندي ماشي حتى ليه، اجي نبدل الانتريست. وانت غادي وانت كتعرف وانت كتاناليزي وهكا كتعلم. طحتي في شي مشكل غتمشي لجوجل وغتكتب المشكل ديالك وغادي تلقى الحل، غادي تلقاه. ما كاينش شي حاجه في فيسبوك ما عندهاش حل، ما كاينش شي مشكل في الفيسبوك ما كاينش الحل اونلاين. يعني غير انت الا ما بغيتيش تخدم وهادشي اللي كاين. المهم الدراري نتمنى تكونوا استفدتوا. بيان سور هذا الفيديو ما موجهش للناس اللي تبارك الله خدامين، هادو درته غير للناس اللي يلاه باغيين يبداو وكيقول لك شنو ما كاينينش المعلومه، كيخبيو لنا المعلومه. هادشي اللي كيدير كلشي، هادشي اللي كيدير العالم. ما تسولش على السكيلين، انت باقي ما وصلتيش لمرحله السكيلين، انت باقي واحد كيفاش تطلق بوبليسيتي. ها كيفاش تطلق لا بوبليسيتي ديالك. نتمنى الدراري تكونوا استفدتوا. عجبك الفيديو ما تنساش تبارطاجيه وتابونا في لاشين ودير جيم، وتسناو ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم.